السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم واحد قريشلات بلديين هكا بالزرارع، كل منطقة صراحة شنو كتسميهم. المهم حنايا كنقولوا لهم قراش البلديين. ان شاء الله يا ربي نشاركهم معكم وان شاء الله نتوما معايا. ها نتوما كما كتشوفوا غنوجد ان شاء الله القراش. هنا نص لتر د الحليب ما غنسخنو، انا ما كنديرش الماء، وغندير معلقه ديال الخميره الخبز، وغندير شوية د الملحة وجنجلان نهز منه واحد جوج معالق، ومعلقة ديال النافع. هنا غسلته ونقيته وحمرته، حتى الزنجلان حتى هو نقيته وغسلته وحمرته، وواحد البيضة كاملة، ونص كاس د الزيت، وثلاثة د المعالق ديال السنيده. ها هي ما درتش الصراحة في الطباصل صافي، والطحين على حساب الخليط. نتوما كما كتشوفوا هنايا درت الحليب سخون وزدت عليه بيضة، تقطع ليا المقطع فاش كنت كندير هنايا كنخلط بيضة ونص كاس د الزيت، ماشي تنص غا شوية من نص تحت النص، وشوية د الملحة والخميره معلقه، وثلاثة د المعالق د السنيده صافي. وانتم كما كتشوفوا تقطع ليا المقطع فاش كنت كنخلط، التليفون كان حابس. هنايا درت نص لتر د الحليب سخنته ماشي سخون بزاف، وزدت عليه 3 د المعالق ديال السنيده ومعلقة د الخميره د الخبز حبوب، وخلطت مزيان سنيده والحليب والخميره، خلطتهم وغطيتهم شي شوية حتى طلعت الخميره، زدت عليهم بيضة ونص كاس د الزيت وشوية د الملحة والطحين. هنايا كاين زنجلان منقي ومغسول ومحمر، وهنايا حبه حلاوة حتى هي نقيتها غسلتها ونقيتها وحمرتها صافي. وغندير واحد نص خميره، غنص حيت درت الخميره د الخبز ايوا صافي. والزبده، الزبدة تاع نجمع العجينة وديك الساعة غادي ندير شوية الزبدة. ها نتوما كما كتشوفوا درت هنا 3 د المعالق، ماشي كبار بزاف، ماشي معلقه كبيرة، غير متوسطه، 3 د المعالق من الزنجلان وجوج معالق ديال حبه حلاوة، وغنخلط هادشي ان شاء الله وغنرجع معكم. ها هي وهنا كنخلط واحد الكيكه، الصراحة راه كنسى الكاميرا تاعها كنخلط. هنا درت 3 د البيضات، ودرت قبصه د الملحة، وواحد الفاني، كاس سنيده، نص كاس ديال الزيت ماشي د العنبه، هذا داتاي باش عبرت، ودرت واحد دانون ديال الفاني، هذا دانون ديال الفاني ها هو. ايوا صافي، وغنخلط هادشي مزيان. هنا نزيد جوج خمارات ها هما.